النهارده هنتكلم عن داتا تايب جديد ومن اهم الداتا تايبز اللي احنا بنستخدمها في لغه البايثون، الديكشنري. ايه الفرق بين الديكشنري وبين كل اللي احنا عملناه لحد دلوقتي؟ سواء احنا اتعاملنا مع ليست او توبلز، الليست زي ما احنا فاكرين هي عباره عن علاقه بين اثنين، الاندكس والاليمنت. الاندكس لوحده هو مش ليه اي معنى غير ان هو ده المكان اللي موجود فيه الداتا. طيب ايه بقى الجديد في الديكشنري؟ الديكشنري مش اندكس اليمنت، لا، الديكشنري هو كي فاليو. يعني ما عدناش بنبدا الاندكسنج من 0 او 1 او 2. الكي ممكن يكون اي نوع من انواع الداتا تايبس بتاعتك. ممكن الكي يبقى رقم برضه، ممكن الكي يبقى سترينج، ممكن الكي يبقى وات ايفر اللي انت عايزه. طيب خلينا نشوف اكزامبل علشان نشوف الموضوع بطريقه اوضح. سي مثلا ده احنا كده بنكرييت ديكشنري، لما بنعمل كيرلي براكتس فاحنا كده بنينيشيت ديكشنري. عايزين نفل داتا في الديكشنري زي ما انت شايف. جريدز ده ديكشنري جديد انا عملت له كرييت ايكوال كيرلي براكتس فتحناها، انا نقطتين بي. ايه ده؟ الكي بتاعي اسمه انا نقطتين، دول معناه ده الحد الفاصل ما بين الكي وما بين الفاليو، فالفاليو اللي هيكون عندي هنا ايه؟ بي. طيب كوما دي معناها ان انا الاليمنت الثاني جوه الديكشنري الكي جون اي بلس، وهكذا تقدر تسيبريت كل كي وفاليو بكوما، وكل كي وفاليو هما بيساووا ايه؟ اليمنت واحد من اليمنتس الديكشنري. طيب احنا بنلوك اب هنا الكي، يعني لو احنا فاكرين في الليست احنا كنا بنلوك اب الاندكس نفسه، فكنا بنقول مثلا ليست اوف 0، ليست اوف 1، ليست اوف 2، ولكن على شكل الديكشنري اللي قدامنا لو انا عايز اريترايف الفاليو دي فمش هقول جريدز اوف 0، لا هقول جريدز اوف انا. وخد بالك احنا بناندكس بالسكوير براكتس، يعني احنا بنينيشيت بكيرلي براكتس، ولكن الاندكسنج زي الليست عادي جدا وزي السترينج الاندكس عن طريق ايه؟ سكوير براكت. فالريتيرن هيكون الفاليو الاسوسييتد مع كي انا اللي هي مين؟ بي. طيب تعالوا نروح للايدل ونشوف الكلام ده على الايدل بتاعنا بشكل عملي. يلا بينا كرييت ديكشنري ونحاول نعمل البيزك اوبريشنز بتاعته ونعمل له مانيبيوليشن. فانا ممكن اقول ده عادي ايكوال حسام، ده الكي بتاعي نقطتين فوق بعض كده، انا بقول له انا خلصت الكي، يلا نكتب الفاليو A بلس. خلصت اول كي وفاليو، نخش على الاليمنت الثاني سي مثلا محمود بي ماينس ثالث ناهد A. كده احنا خلصنا كرييتنج اول ديكشنري. طيب واضح ان الديكشنري بتاعي الكيز بتاعته من نفس الداتا تايب والفاليوز بتاعته من نفس الداتا تايب، كلهم سترينج وكلهم بينديكيتوا نفس الحاجه. طيب هل لو انا غيرت الداتا تايب بتاع كي او كي اخر او داتا تايب بتاع فاليو او فاليو اخر، هل هيحصل اي ايرور؟ لا طبعا. يعني زي مثلا لو ده سترينج والكي بتاعه انتجر في نفس الديكشنري اللي الكي اول كي فيه سترينج، ممكن اعمل هنا الكي انتجر، ممكن اعمل هنا الكي ليست، ممكن اعمل هنا الكي توبل، ممكن اخلي الفاليو هنا كاركتر، مش فارقه خالص. ولكن احنا لما بنكريت ديكشنري بنحاول على قد ما نقدر نمنتين الداتا تايبس علشان الديكشنري يكون مينينجفول. مش لازم الكيز والديكشنري يكونوا نفس الداتا تايب، ولكن نخلي على قد ما نقدر الكيز كلهم نفس الداتا تايب ونخلي الفاليوز نفس الداتا تايب. اوكي. طيب لو احنا عايزين ناد انتري ديكشنري، لما اقول انتري فانا بمين الكي والفاليو في نفس الوقت، لان طبعا ما ينفعش تاد كي لوحده ولا فاليو لوحده. انت ممكن اوكي تاد كي بس هيبقى الامتي فاليو بتاعته دي حاجه نون مالهاش اي معنى. طيب بناد انتري ازاي؟ بكل بساطه اجي اقول هنا اسم الديكشنري بتاعي، اد كي تماما بمجرد ان انا اكتب بس اسمه. فزي مثلا ممكن اد دينا، هنا بقى هيساوي مش نقطتين فوق بعض، نقطتين فوق بعض ده واحنا بنكرييت الديكشنري في مرحله الانيشاليزيشن وسط الكيرلي براكتس. ولكن لما اجي اتكلم هنا عن ان انا باد انتري بعد مرحله الانيشاليزيشن فاحنا كاننا بناسوسييت فاريبل والفاليو بتاعته ونقول مثلا سي. طيب عايزين نريترايف الداتا ونشوف هل حصل اديشن للانتري ولا لا، فبكل بساطه اقول ده وفعلا حصل اد للانتري بتاعي هنا. طيب في المانيبيوليشن مع الديكشنري محتاج ان انا اتست قبل ما اعمل اي اوبريشن هل الكي ده موجود ولا لا، علشان ما اوصلش لمرحله ان يحصل فيه ايرور او ما الى ذلك. فانا عندي سنتكس بسيطه جدا، فاقول اسم الكي ان الديكشنري، يعني سي مثلا اقول حسام ان دك. انا متوقع ان انا هيرجع لي ايه؟ يا ترو يا فولس، فطلع لي ترو لان هو قال لي فعلا ان الكي اللي اسمه حسام موجود جوه الدك. اوكي. طيب لو احنا استخدمنا نفس السنتكس ولكن الكي ما كانش موجود في الديكشنري، فطبيعي ان احنا هنشوف ايه؟ يعني سي مثلا نكتب حسام بس من غير اول حرف كابيتال، لان احنا عارفين ان الكلام ده كله كيس سنسيتيف اند فولس، معناه ان هو مش موجود في الديكشنري. طيب لو احنا عايزين نعمل ديليت لانتري، لو احنا فاكرين في الليست احنا كنا بنستخدم ريموف وبوب وديليت وهكذا، احنا عندنا هنا في الديكشنري ديليت برضو زي الليست، فاحنا ممكن بكل بساطه نعمل ديليت، نفتح السكوير براكتس بتاعتنا، اسم الديكشنري، نفتح تاني سكوير براكتس واكتب الكي اللي انت عايزه. زي مثلا هنكتب محمود، هنقفل السكوير براكتس بتاعتنا ونستدعي الديكشنري تاني عشان نترايف الداتا بتاعته من غير محمود.
اللي حصل هنا ان هو مسح الانتري كله سواء كي او الفاليو الاسوسييتد معاه. طيب عندنا برضو تو فانكشنز مهمين جدا واحنا بنتعامل مع الديكشنريز عشان نقدر نتعامل بالداتا بتاعتها، اللي احنا نقدر نريترايف الكيز لوحدها والفاليوز لوحدها. لو احنا فاكرين في بدايه ما كنا بنتكلم احنا قلنا ان احنا قبل ما نعرف الديكشنريز كان احنا ممكن ناسوسييت الكيز كلها في ليست لوحدها والفاليوز كلها في ليست لوحدها ونقعد بقى نمانيبيوليت الاثنين مع بعض. طيب احنا عندنا فانكشن تقدر ترجع لنا الكيز كلها في ليست والفاليوز كلها في ليست. طبعا ده كويس لو انت عايز تعمل لهم مانيبيوليشن بعيدا عن الديكشنري، ولكن استخدام الديكشنري هو الاساس دلوقتي بعد ما احنا اتعلمناه. اكيد مش هنروح نكري تو ليست اسوسييتد مع بعض بعد كده. لو انت عندك حاجه على شكل كي وفاليو دايما هتروح لمين الاول؟ هتروح للديكشنري. طيب ديك دوت كيز ونفتح، فهنا رجع لك ايه؟ ديكشنري كيز حسام وناهد ودينا. لو احنا عايزين نرجع ديك دوت فاليوز فهرجع لي ديكشنري فاليوز A بلس و A و C.